السلام عليكم الأخوات. اليوم نديرو طريقة مثقبة أو مبسس. ناخذ 3 كيلات سميد هذا الأحرش، نزيدو معاه كيلة سمن مع زيت، هكذا، ونخلطو نبسوها مليح. وهنايا بعد ما بسستو، كي تعرفي باش تعرفي بلي مبسس ديري له هكا، اذا تكوى يتسمى ماهوش مخصوص. نزيدو الملح. الملح هنا ماشي ما عندوش تسمى، على حساب الكيله اللي ديريها، على حساب الكيله اللي تستعمليها. كيما انايا هنايا درت قيس نصف ملعقة كبيرة. وهنايا ثاني كنزيدو هكذا قيس مغرف سكر، هذه المغرف تاع السكر باش كي يبدا يطيب يجيك احمر. نزيدو كمية تاع الماء، نحو هكا شوية باش نديروها من الفوق ومن تحت، نفرشوها الخبزة ونخلطو. نزيدو شوية ثانيك شوية ماء هكذايا ونخلطو. ماشي تدلكي هكا برك، حتى تقومي هكا تخلطي حتى تترون. وهنايا شوفي كيف ولا العجينة. العجينة لازم تجي هكا، ما تجي طرية ما تجي يابسة. ونخبزو. بعد ما طميناها نشدو هذاك السميد اللي نحيناه، نديرو هكا نص من الفوق ونص ديريه من تحت. تبداي تخبزي. وهنايا بعد ما خبزناها السمك انتي تحكمي فيه، تقدري ديريه خشين، تقدري ديريه normal ماشي خشين بزاف. كيما انايا نحب حاجة متوسطه. ناخذ ميس هكا ونقطعو. هكذايا. نبداو هكذايا. شوفي السمك تاعو 1 سنتيم. ونكملو كامل الثقبه اللي درناها ونديروها طيب. وهنايا بعد ما سخن الطاجين نديرو الحبات طيبو هكذايا. وهنا بعد ما قلبتو خلوه كامل هكا حتى يطيب. وهنايا شوفي كيفاش طاب، شوفي كيفاش جا، شوفي كيفاش جا الاخر تاعو. جا بنين وجا مبسس، الله الله. ومع السلامة في فيديو آخر إن شاء الله.